السلام عليكم ورحمة الله. Donc في الفيديو هادي نشوفوا كيفاش نبريباريو كومون بريباري لا بلاتفورم. ديجا خصنا نبريباريو لا بلاتفورم، يعني نديرو لو كونتونون، يعني لي سيكسيون لي سو سيكسيون لي بارتي دو كور زعما سوا ديزون دو كور اللي غادي نحطو فيهم لي ليان وبيان نحطو فيهم لو تيل باش غادي نخدمو. دونك او بروميي طون خصنا نبريباريو لا بلاتفورم عاد ندوزو le style à dire ça marche. Donc qui va je préparer la plateforme d'Yana, comment subdiviser comment chercher bien, comment créer les sections et les sous-sections et subdiviser le jour sur ces sections là, on va les voir dans cette vidéo. Donc suivez-moi s'il vous plaît. Donc je vais m'amuser à dire la plateforme d'Yali. Donc une fois qu'on a la plateforme, qu'on dit le login, qu'on dit le mot de passe, donc on a déjà d'accord, ça marche. On a dit donc نمشيو ايتاب باغ ايتاب، ما كاين حتى شي مشكل. دونك كندخل هنايا سميتي، كندخل هنا المود باس ديالي، كنكليكي على السهم فوالا. دونك انا دخلت لا بلاتفورم. الوغ كنمشي تو لي كور، بعد ما كنمشي تو لي كور سيغمون كنمشي لا كلاس ديالي بيان فين انا خدام. دونك انا عطيني كوليج باغ اكزومبل، انا كنقري لي مات في دوزيام اني كوليج. دونك غادي نمشي للكوليج نبرك على بلوس فوالا، كيعطيني كوليج دوزيام اني كوليج لا كلاس اللي كنقري انا. نمشي ندخل عاوتاني لدوزيام اني كوليج، نمشي لا بارتي، نمشي لا ماتيير ديالي. كنت انا كنقري لاغاب نمشي لاغاب، كنت كنقري لونغلي نمشي لونغلي، كنت كنقري ليدوكاسيون اسلاميك نمشي ليدوكاسيون اسلاميك. بون انا كنقري لي مات، دونك جو في كليكي سور لي mathématiques. Ça marche tranquille. Une fois cliqué sur les mathématiques, je vais cliquer sur gestion des cours. Ça marche, mais qu'est-ce qu'il dit sur la gestion du coup? Le style de réglage, je modifie, etc. Tranquille, voilà. Les mathématiques, on a pas de le curseur, donc il y a les mathématiques, donc on a les sections, les algèbre, les géométrie, les contrôles. Sûrement, je veux créer des classes virtuelles. Il y a l'algèbre, quelle géométrie, quel contrôle. C'est une autre section, les classes virtuelles. Tranquille. Donc مثلا انا عندي في الفرنسي عندي الاخر، عندي لا ليكتور، عندي اكسيتيرا باغ اكزومبل بويزي اكسيتيرا جو سي با كوا. دونك كنزيد معاها حتى هي عاوتاني كلاس فيرتويال. شوف انت شنو نقسم وغادي تزيد مع هذيك لا كلاس فيرتويال. واخا كيفاش نكريي هاد لا سو سيكسيون ça marche. دونك انا راني في لي ماتيماتيك لا ماتيير ديالي كومون كري لا سو سيكسيون. شوف معايا مزيان، شوف الكورسور فينا هو هذا هنا ياك في لي ماتيماتيك كنكحز على اليمين. شوف مزيان، دونك كيجي لي هنا الريغلاج. شوف هذه اللي بالخضر هاي ولات بالخضر، كنكليكي عليها. اون فوا كليكي شنو كيعطيني؟ كريي اون سو catégorie. كنكليكي على كريي اون سو كاتيجوري. دونك جو في كريي اون سو catégorie que je vais l'appeler classe virtuelle. هنا نسميها classe virtuelle. Classe virtuelle, ça marche. Et je vais cliquer sur créer catégorie. Créer catégorie. Et voilà, elle dit une sous-section. Ça marche, voilà. هي دي تكريات une sous-section اللي هي classe virtuelle. شوف معايا، عندي algèbre، عندي géométrie، عندي contrôle، نتحسب منها une classe virtuelle. فهذيك لا كلاس فيرتويال سيغمون لي كلاس فيرتويال اللي كنكون كنقريها ما كنقريش انا غير في نهار واحد، راه كنقري في الاثنين وكنقري في الثلاث وكنقري في الاربعاء والخميس والجمعه مزيان، وربما السبت كيكون عندي الدم اكسيتيرا. الوغ انا شنو خصني ندير؟ هذيك لا سو سيكسيون ديال لا كلاس فيرتويال حتى هي كيخصني سوبديفيزيها، يعني ندخل ليها ونمشي ندير دي سو سيكسيون دي سو كاتيجوري في ديك لا كاتيجوري ديال لا كلاس فيرتويال. وحده نسميها 2، وحده نسميها 3، وحده 4. عاوتاني شوف معايا مزيان، شوف الكورسور فينا هو ها هو تاع لا كلاس فيرتويال. مزيان غنكحز غادي نكحز بقى غادي تنوصل للريغلاج ونكليكي على ريغلاج. مزيان شوف معايا مزيان، كريي اون سو كاتيجوري. Je clique d'abord, je crée une sous-catégorie fine, la classe virtuelle, ça marche? Alors, je vais mettre la première sous-catégorie, je vais l'appeler lundi. Et alors, on met lundi, on va pas créer catégorie. Ça marche? نرجع la classe virtuelle, ça marche? ونمشي عاوتاني للريغلاج ديال لا كلاس فيرتويال. شوف معايا الكورسور ديالي فينا هو الو ريغلاج، عاوتاني كنكليكي عليه وكتعطيني موديفي وتحت منها كريي اون سو كاتيجوري. كنكليك كريي سور اون سو كاتيجوري et je vais la nommer mardi. ça marche. وانا غادي زيد فوالا عاوتاني نرجع نمشي لا كلاس فيرتويال. فين لا كلاس فيرتويال ديالي؟ نكليك على ريغلاج، عاوتاني كريي اون سو كاتيجوري ميركودي. فوالا ميركودي. تري بيان.
هي نورمالمون هاد لا سوبديفيزيون هادي اللي كندير انا ريست فالابل توجور، ولكن خصها تبان. نقدر مثلا يشونجيو لي لو نيفو ديالي، خصني نولي عاوتاني نبروغرامي انا ديك لا سو سيكسيون. وقع ان بروبليم لو تسوبريم ولا شي حاجه، جو دوا لا كريي دو نوفو. دونك هاد لا بروسيدور هادي واخا تكون عندي مصايبه خصني نكون عارف كيفاش نديرها. سي تري سامبل. غير كمل معايا عاوتاني. كلاس فيرتويال ريغلاج سو كاتيجوري شنو نسميها؟ جودي. فوالا جودي. زيد créer catégorie tranquille. مورا شنو غادي نسميها عاوتاني ريغلاج سو كاتيجوري vendredi. يلا vendredi créer catégorie tranquille. اي فوالا. لاحظ معايا في لا بارتي ديال لا كلاس ديزولي هنايا غلطت، مشيت كليكيت في الريغلاج ديال لي كونترول. جو في لا سوبريمي، نمشي لفوندردي ندير لها سوبريمي نحيدها من لي كونترول. نورمالمون خصني نكريها فين؟ في لا كاتيجوري ديال من ديال لا كلاس فيرتويال. دونك فوالا راني سوبريميتها من لي كونترول. نرجع خصني نمشي لا كلاس فيرتويال، نبرك على ريغلاج وندير كري اون سو كاتيجوري، وهي اللي غادي نسميها فوندردي. فوالا الخطا كيوقع غير هو خصني نعرف نصح الخطا ديالي. دونك كريي كاتيجوري ترونكيل. اي فوالا. دونك هي عندي لاندي، عندي ماردي، عندي ميركودي، عندي جودي، عندي فوندردي. دونك هنايا وصلت لو مومون فين انايا جي بريباري لا بلاتفورم ديالي مزيان. دونك في لا فيديو الجايه غادي نشوفوا كيفاش غادي نانسيريو في هاد لا ريبارتيسيون اللي درنا لوتي اللي غادي نخدمو به. سيتادير كيفاش نانسيريو البيك بلو بوتون. مورا غادي نشوفو كيفاش نانسيريو جوجل ميت. مورا غادي نشوفو كيفاش نديرو نانسيريو زوم. يلا على بروشين.